السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد معنا. كيف كتشوفوا الموديل الجديد اللي هي عباءة اكرام اللي بتوب ريحانة الغني عن التعريف ما شاء الله. كيف كتشوفوا الموديل كيجي على هاد الشكل، فيه سطيفات في الصدر وفيه poignée في اليد. سطيفات البنات راه كيتحلوا، وفيه هاد القطعة في ال manche اللي كتعطيه ال volume للكميم وكيجي غزال ما شاء الله. شوفوا معايا الكلوش ديال الكسوة. وبالنسبة لهاد الموديل البنات راه متوفر جوج ديال المقاسات كيف ديما، المقاس الاول اللي كيلبس ال M وال L، والمقاس الثاني اللي كيلبس ال XL وال double XL. بالنسبة للالوان بارطاجيناهم معكم كاملين في هاد la vidéo، غير كملوا الفيديو حتى الاخر. وبالنسبة للون الكراميل شوفوا معايا كيفاش جا ما شاء الله، اللوينات كاملين اللي درت لكم فيها غزالين ما شاء الله. وتوب ريحانة الجودة الاولى، صبني وردي، هتبقاي فين ما تلبسيها تفكريني. وبالنسبة للثمن ديالها البنات 230 درهم، والحجاب مزركش 40 درهم، واللي بغات الكسوة بوحديتها 230. واللي عجبها شي لون البنات سكرينيه وتواصل معايا في واتساب، الرقم ديال واتساب غنحطو لكم في الفيديو. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على المحل فين كاين، المحل راه كاين في مدينة المحمدية، وكنديروا التوصيل لجميع المدن مع الدفع عند الاستلام. يكفي انكم تواصلوا معنا وديروا la commande ديالكم. بالنسبة لهذا اللون جا خطير ما شاء الله. واللي كيسولوني على النقاب اللي كنلبس مع الطرحة، نقاب الحياء راه متوفر عندنا في اللوينات ما شاء الله، غنزل لكم فيديو ديالو. ومرحبا بكم البنات. ورقم الواتساب انا غنحطو لكم في الفيديو، اللي بغات دير commande ما عليك غير تسكريني الموديل وسكريني اللون اللي عجبك وصيفطي لينا la taille ديالك في واتساب وصافي، وكنجمعوا لك la commande كنصيفطوها لك حتى كتوصلك وكتخلصي. هادشي اللي كاين البنات. وبالنسبة للون الاسود جا ما شاء الله حتى هو غزال، راه الاسود قاتم، درنا معاه هاد التنسيق هذا في الحجاب اللي جا زوين. وبالنسبة اللي كيبغيو حجاب simple.